بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أحبتي في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تقدر تعمل بحاجات بسيطة قدام باب شقتك حاجة يعني يكون لها منظر جمالي، وبيكون طبعا لها أثر في النفس وبتريح الأعصاب. ان انت حضرتك بتزرع بعض النباتات البسيطة وتكلفتها مش عالية قوي، حاجات بسيطة. يعني احنا عندنا هنا في مصر يعني بيجيب القصرية ما بين 10 جنيه و15 جنيه، يعني بالتقريب كده هنقول لو على المستوى العام هنقول يعني القصيص الواحد او النبات الواحد يعني في حدود نص دولار القصرية الواحدة. فحضراتكم شوف يعني ايه قدام باب الشقة حضراتكم اهو، يعني ده اللي بوري حضراتكم اهو، دي نبات بوتس. طبعا حطه جنب الباب اهو، والنبات ده يعني اوراقه بتكون مبركشه، يعني مع لون اصفر مع ابيض مع اخضر، وبتطلع كده عامله بمسامير رفيعه مثبته على الباب. ده بيلف وممكن يلف كالاطار البراز الباب كله، وممكن بتحط في اوضه الصالون حوالين الصور يعني اللوح اللي هي في ايات قرانيه او في اي حاجه ممكن حضرتك تغلف بيه داير يعني النبات دوت بيغلف الايه الصور والحاجات دي. طبعا هو ده عمره سنه، النبات ده عمره سنه بالظبط، يعني على اساس حضراتكم تبقوا عارفين. واللي حضراتكم اللي بيشوفوا يقول بيفكروا ان ده يعني بلاستيك، مش نبات طبيعي. لا، ده نبات طبيعي، وهو برضه حاطط منه نباتات عندنا هنا اهو. حضراتكم اللي شايفين اهو، ده نبات اهو من على حاطه على بسط السلم، طالع على الشباك اللي هو طالع، ده شباك المطبخ برضه. بينقي الجو من ثاني اكسيد الكربون والغازات اللي هي السامه، وبيدينا اكسجين يعني بيجدد يعني بيخلي فيه منظر جمالي رائع، وبيريح النفس. النباتات جميله، وطبعا انت حضرتك بتراعيها بالميه وبالتسميد وكده، وبتدي ده نباتات من هي نباتات صبارات. نبات برضه جميل تستخدم منه، تاخد منه جيل يطلع لك اللي انت عايزه. فالنباتات دي على فكره على اساس يعني حد يقول ده انت شاريها يعني غاليه، لا والله النباتات دي انا يعني بتاخد عقله من النبات. انا كنت شاري نباتين وعامل منهم دلوقتي ما يقرب من حوالي 10 12 نبات، وفي غير اللي كنت زارع فوق السطح عندي برضه نباتات عامل عقل منه، بحيث ان هو يطلع يعني نباتات تانية بيبقى له عقل بنسميها عقل طرفية أو وسطية، بتتحط في تربة كده، وبيكون على عمق يعني حوالي 2 سم، وتبدأ تسقيها بالمية كده وتطلع. شوف المنظر حضرتك. ممكن ايه بعد شويه يعني كده مفيش فتره بسيطه هتلاقيه يغلف الباب نفسه، بيلف داير، وتيجي ايه حضرتك ايه تشوفه. اي حد بيخش مثلا البيت او اي حد الناس اللي هي مش عارفه يقول لك ده النبات ده بوتس دوت، يقول لك ده بلاستيك. يا عم ده مش بلاستيك، ده نبات طبيعي 100%. نباتات اهي بنرويها بالميه. ده القصيص بتاعها قصيص صغير، لو اتنقل فيه قصيص اكبر وكده بيدي لك وسمته تسميد هيدي لك نباتات رائعه. يعني ده كله هنحطه قدام البسطه. لا بوريه لحضراتكم، بقول لحضرتك برضو تقدر حضرتك قدام باب شقتك تعمل الكلام اللي انا بعمله دوت، اللي احنا قلنا دايما القناه عندي هادفه، اي حاجه تنفع واي حاجه فيها افاده للناس بنقولها على اساس الناس كلها تعرف برضه كده. على فكره ممكن تحطه في اوضه الصالون، ممكن تحطه في الصاله، في صاله المعيشه، تحطه في اي مكان، تحطه على تلك بحيث ان هو يتسلق على الحائط، على الصور، على اي حاجه انت حضرتك عايز تخليه يطلع عليها، يتسلق عليها بيطلع عليها. ده نبات ده النبات ده اهو اللي هو الام اللي انا كنت جايب منه. هو في النبات الثاني، والنبات الثاني ده برضه كان نبات الام. الحاجات الطويله دي كنت انا زارعها من يعني سنه تقريبا بالظبط، وهي اللي مطلعه الفروع العاليه دي. احيانا بتوصل يعني 15 متر و20 متر بكل ما بتسيبها. يعني هي دلوقتي بتاعت حوالي يعني بالتقريب كده حوالي 5 متر او اكتر. فهي بتوصل لاطوال عاليه وبتتخن اكتر من كده.
حضراتكم ممكن حد شافها يقول ده بلاستيك، ده مش بلاستيك، ده نبات مبركش طبيعي اهو، بوتس 100%. حضراتكم يعني حاجه في منتهى الروعه والله. ده نبات طبيعي، لحد يفكر ان هو نبات يعني بلاستيك وكده يعني. وبنرويها مع برضو الصبارات دي، ناخد منها جل بيعالج بيع الجلد والبشره، وبيعمل حاجات جميله جدا. ده نبات برضو روزماري، على اساس الناس برضو تبقى عارفه روزماري، بس طبعا ضعيف شويه، كنت بكسر منه بس في مشكله في تكسره شويه. ده برضه بوتس مطلعه على الشباك، بحيث ان هو يعني ينقي الجو، يعمل جو رائع، بحيث ان بيطلع بيخش بيكون في راحه نفسيه وفي تمام التمام، مش في اي مشكله بالنسبه للبنت. فانا بنصح اي حد، يعني كل العمليه بسيطه والله. حضرتك احنا عندنا بتنزل السوق بتلاقي عربيات مجهزه، العربيات اللي هي نص نقل دي وشايله الاثار ديت، وفي اخر النهار يقول لك خد يا عم الاثار دي ب 10 جنيه. يعني لو بلغه الناس يعني الدولار يجيب لك 3 نباتات ممتازه من النباتات دي، وانت حضرتك بتراعيها وبتكسر منها وبتبدا تحطها على باب بيتك، على باب شقتك. طبعا ما بيكونش فيه اطفال وبتاع، لان الاطفال ممكن طبعا يؤذوها، يعني ممكن يقطعها، ممكن يقطع الفرع الرئيسي بتاعها، يعمل مشكله. فانا قلت حابب اشارك حبايبي وكل الناس بالحاجات اللي هي بتنفع، اللي هي الهادفه بنعملها. وانا قلت لحضراتكم دايما انا عندي القناه دايما هادفه، ما بقولش الحاجه، دايما الحاجه اللي ترضي الله. فبقول لكم ده نباتات جميله جدا، حضرتك مش هتخسر كل العمليه. يعني ممكن يعني احنا عندنا هنا في مصر ب 100 جنيه هتهيص الشقه اللي عندك، داخل الشقه وبره الشقه، هتخلي الجو عندك رائع. علاوه ان هي بتنقي الجو، بتبقى مش يعني بتخلي فيه متنفس رائع، لان نبات بوتس ده بيتخلص من الغازات السامه، وبتخلص من غاز ثاني اكسيد الكربون، وبيديك اكسجين، وعلاوه على المنظر اللي هو الجميل، انت بتبقى مستريح نفسيا وبتحس براحه وانت بتسقيه وانت بتراعيه، يعني لانه بيحتاج طبعا رعايه. دي كان نخل برضو، كنت النوايا كنت حاططها في قصريه طولان، دي عمرها برضو عجوز اكتر من 2 او اكتر. دي نخله صغيره، دي نوايا كنت راميها فطلعت فسبتها برعيها. طبعا الاهم حاجه الري والتسميد، تطلعها تحطها على الشباك وكده. فبصراحه من الحاجات اللي هي الجميله والرائعه. فيا ريت اي حد، يعني احنا دي بتبقى حاجات حسنه بنقولها، بتبقى طالع من على السلم، وحضرتك اللي طالع من على السلم بيبقى جاي من تحت كده، شايف النباتات وهو داخل على مدخل الشقه كده، وبتكون جميله جدا. ان شاء الله لما تكبر شويه كده بتحطها جوه في الصالون وكده، بتبدا تعمل مناظر رائعه وحاجات جميله جدا. يا ريت الكل يتبنى الفكره دي ويستعملها عنده قدام بيته وقدام شقته، هتبقى لان بس خدوا بالكم دي نباتات ظل، بيحس ان هي ما بتظهرش الشمس، يعني بتبقى ضوء غير مباشر. ده كان موضوع النهارده. تحياتي لكم جميعا، دمتم في رعايه الله وامنه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.